فالاكيد ان السيد عبد المجيد تبون صراحه اول سمه هي قضيه فتح قنوات الحوار والنقاش. استقبل الاحزاب السياسيه وكما استقبل الاعلاميين كما استقبل المنظمات وبكل اطيافها، كما انه توجه الى الحكومه والولاة في نقاش مفتوح، كما انه توجه الى كل الفاعلين من حين الى اخر، ولا يخلو كل اسبوع تقريبا ما يكونش فيه نشاط رئاسي على الوسط. هذه اشياء لم تكن يعني مألوفه فيما سبق، يعني نتكلم على ما قبل مجيء السيد تبون يعني في السنوات الاخيره. الاكيد كذلك فيه نوع من استرجاع هيبه الدوله من خلال الحرص على تنفيذ قوانين الجمهوريه ومتابعه قرارات، بالرغم من مقاومه التغيير وبالرغم من التراكمات نتاع سياسات، ممكن ما نقولش كل، نقول سياسات، بعض السياسات الخاطئه. المرحله هذه اللي اكتشفناها انه لم يتم تقييم الاقتصاد الوطني تقريبا منذ 2001 ولا 2000، لم تقيم وسائل الانتاج. سي بورسال ان نتكلموا على مؤشرات، في حين ان جيراننا بعض الدول يتفاخرون بارقام اللي احنا عندنا ارقام احسن منهم. بارك الله فيك. ففي عهد عبد المجيد تبون فيه كشف على قدرات الجزائر، مش ابداع بقدر ما هو ضبط واعطاء اولويه للداخل، يعني بمفهوم الاستثمار في المنتوج الوطني، الاستثمار في الكفاءات الوطنيه، اعطاء دور الجاليه، وكذلك الكشف على عوامل القوه الاقتصاديه. ممكن تصريح تاع السيد عبد المجيد تبون اللي متعلق بالقضيه الفلسطينيه، واللي كان نتكلم على الاعتراف ولا التطبيع مع الكيان الصهيوني، لم يفهم يعني على ما اظن ان الطابوهات في الجزائر اصبحت لازم نحيو الطابوهات. صح. وهذا واقع. نتكلموا على انتم كاحزاب اللي تفهموا لازم. في سنه 2002 في قرار الجامعه العربيه تتكلم على قضيه التطبيع والاعتراف بكل الجامعات، تتكلم كل الدول. هذا قرار موجود والجزائر راهي عضو في الجامعه العربيه. احنا ماناش نتكلموا على الاعتراف بفلسطين باسرائيل او لا. السيد قال الشرط الاساسي هو اقرار سياده كامله لدوله فلسطين، وهذا المبدا لن يتخلى عليه لا الشعب الجزائري ولا المسؤولين تاعو. في قضيه التعامل مع المواقف الدوليه. ثانيا ان السيد رئيس الجمهوريه قام بالرد على سؤال لصحيفه اجنبيه، ونعرف باللي هذه المصطلحات على مستوى دولي تتداول بشكل عادي. هاي الصحيفه سي خلينا نشوفوا في الصحيفه كانت فيها الرئيس كان فيها 39 سؤال. نعم 39 سؤال جاوب عليها الرئيس. احنا الان في عهد عبد المجيد تبون نلاحظ باللي فيه نوع من لغه الصراحه والشجاعه السياسيه لما تواجه قضيه. اليوم التغير في السياسه الخارجيه الجزائريه لازم نعرفوه وناكدوا عليه، ما ندوش مقاربه خاطئه. اليوم فيه تغير اننا نمشيو النديه في اطار مصلحه الجزائر، وهذا هو اللي يخليك تتعامل مع طرف بميزتين. يعني نفس الطرف ممكن اي دوله ولا اي كيان تتعامل معه بطريقه وطريقه، وهذا الحفاظ على مصلحه الجزائر. النديه ان الجزائر تصبو ان تكون قوه هادئه بسياسه دفاعيه احتراما للمبادئ الخالده، ولكن تحب تحقق الاقتصاد تاعها، المناعه الاقتصاديه تاعها، تحب تحسن، ولكن ما نكونوش عرضه او سهله لاستثمار وهمي او لسياسات خاطئه او دبلوماسيه مشبوهه. شكرا بارك الله فيك الرئيس. على ذكر الاستثمار وعلى ذكر المجال مفتوح يا جماعه، على ذكر الاستثمار والاقتصاد، احنا شفنا الفيتيار ركزنا وعمار اللي ركز على المجال الاقتصادي، لانه درك نشوفوا انه فيه تطور كبير بالنسبه للجزائر في عده مجالات، يعني في السكن مثلا، في الفلاحه، في الادويه، في الطرقات، في السدود، كل شيء هذا راه جاهز خلاص، راه باين. سي مسعود انتم كتربيه كيفاش تشوفوا يعني وضع الجزائر اليوم فيما يخص يعني المجال هذا، سواء هذا والا المنظومه التربويه بالنسبه للتربيه؟ قبل هذا نقول شكرا على الاستضافه، انا سعيد باش نتواجد مع هذه القامات السياسيه والفكريه والرياضيه. انا قبل ان اخوض في هذا الموضوع شاتي فقط نزيد نثمن كلام الدكتور فيما يخص قضيه تصريح السيد رئيس الجمهوريه. نحن نعرف ان موقف الدوله الجزائريه موقف ثابت حتى مهما فعل هؤلاء المغرضون ومهما ارادوا ان يقولوا في ذلك. احنا الدوله الجزائريه اول دوله التي اعترفت بفلسطين وقامت لها بصندوق خاص سنه 1936 من طرف جمعيه علماء المسلمين وكل الاحزاب السياسيه شاركت فيه. معناها ما كان حتى دوله ساهمت ودعمت القضيه الفلسطينيه مثل الدوله الجزائريه. حتى ان ابو مدين رحمه الله هو القائل نحن مع فلسطين ظالمه ومظلومه. كل رؤساء الجزائر الذين تعاقبوا عليها موقف الدوله الجزائريه ثابت مع قضيه فلسطين. واعتقد ان السيد رئيس الجمهوريه عبد المجيد تبون هو اول من انتقد عمليه التطبيع، وقال في احدى خطاباته باننا لا نطبع
ونحن مع قضية فلسطين، واعترف حتى بالمقاومة الفلسطينية وفتح لها مكتب التمثيل هنا في الجزائر. هذا ما يجعلنا نحن كجزائريين في مختلف المحافل الدولية رؤوسنا مرفوعة ونفتخر بأننا جزائريين. لما نديروا عمل مقارن بين ما يجري في فرنسا والمحور تاعو والاساس تاعو هو الجزائر، لاحظ بلي ان خرجوا من المعقول. لما نتكلم على سياسات داخليه ومشاكل داخليه في فرنسا، وللنقاش رقم واحد في الطاولات وفي الفاعلين، حتى الرئيس الفرنسي يتكلم على شان داخلي بحت جزائري. الاكيد ان سيد المجد تبون ارتفع بالمستوى صراحه. كي نتكلموا عن النظره الكليه، النظره الكليه فيه رؤيه جديده للجزائر لا يختلف فيها اثنان. فيه منحى تصاعدي بالنسبه للمؤشرات الماليه والاقتصاديه في اطار الاستراتيجيه الجديده لرئاسه الجمهوريه، ويبقى على المستوى الجزئي فيه مقاومه التغيير، فيه بعض النقائص، فيه بعض الطموحات لم تتحقق بفعل الذهنيات، احيانا بمقاومه التغيير. بالنسبه الى فرنسا فالسيد المجد تبون كان صريح. الا نتكلموا على المواقف الخالده للجزائر مع القضايا الدوليه، ما يمكنش ان في اطار، لان فرنسا لا تريد ان تفتح صفحات تاع تعامل بالنديه في اطار مصالح مشتركه، بالرغم ان بيننا وبين فرنسا تاريخ كبير. اليوم فرنسا تريد ان تعود بنا الوراء، قال في اذعان نرجع، لا. فعندما يتبون لما تكلم على الموقف الفرنسي بالنسبه لقضيه الساحه الغربيه، وعلى بالنسبه للقضيه الداخليه، وخاصه لما يتعلق الامر بامور سياديه، على ما اظن لما يتعلق الامر بسياده وكرامه الجزائر خط احمر، وهذا اللي عبر عليه السيد رئيس الجمهوريه. وتكلم على الاستقرار اللي تعيشه الجزائر اليوم الاقتصادي والخيارات اللي تدير الجزائر اليوم في اطار الشفافيه والوضوح، وفي اطار الحفاظ على المنتوج الوطني والتحول الاقتصادي المنشود. لان ما نعيشه الان منذ سنه 2019 اليوم في حرص كبير على تحول اقتصادي في شتى المجالات، سواء كانت طاقويه، سواء كانت فلاحيه، سواء كانت خدماتيه، سواء كانت صناعيه. ولا يختلف اثنان، فيه الكثير من المنشآت راهي تمشي، راهي موجوده. يعني بكري كنا نستورد مواد استعمالها، الان نستورد مصانع، نستورد معدات، صح ممكن، لان كثر الكلام احيانا يقول لك كنا نستورد 60 مليار دولار بضائع للاستعمال، يعني بدا واجده وما عندها حتى فالور اجوتي، ما عندهاش قيمه مضافه. اليوم نستورد مصانع، معامل، ادوات او ماده اوليه، وهذه تعطي قيمه مضافه في اطار السياسه الوطنيه للتشغيل. فحقيقه ما زالت ورشه كبرى، وهي التحول بقضيه التحويل الاجتماعيه اللي هي تراكم سنه 2022 كان فيه روحيه جدا اننا لان تقريبا 30 مليار دولار، ما كان حتى دوله في العالم راهي تعمل بالطريقه هذه، توظيف كبير للاموال تاع الخزينه العموميه من اجل كذلك الحفاظ على القدره الشرائيه والجبهه الاجتماعيه. بالرغم كاين نقائص، ولكن اذا كان معدل الاسعار نشوفوها في المحيط نتاعنا ولا في البعد الدولي، احنا ما كان حتى دوله على ما اظن. وانا عضو في البرلمان الافريقي، الله يبارك، وراني في جنوب افريقيا نروح من ذاك ونجي وندير عمليه المقارنه. لما نتكلم عن التعليم، الجزائر قري 13 مليون تلميذ يعني في المدرسه المجانيه، وتلحق المرفق العمومي بالرغم من المشاكل اللي موجوده، وتلحقوا في مناطق نائيه. هذا في دول افريقيه يحلموا به. لما الجزائر اليوم تاسس وكاله دوليه للتضامن والتنميه وتخصص لها اموال معتبره، العام اللي فات مليار دولار في اطار استراتيجيه متعلقه بافريقيا. الجزائر تريد ان تبني علاقات قويه في اطار الاحترام وتبادل المنافع بصدق وليس من. لما الجزائر الان في التقرير تكلم لك على قضيه الديون اللي في افريقيا، فرنسا تكلم على 800 مليون اورو اللي قال صرفتها في اطار وش تساوي مع هذه الاشياء. فعلى ما اظن شتان بين من يريد ان يصبح ان يكون قوه هادفه سلميه امنه، وما بين ما يريد ان يستغل ثروه الشعوب. تفضل عمار. وقيل جمال عنده اختصار. سي جوست انا حبيت نقول لماذا رئيس الجمهوريه اختار جورنال لوبينيون، باسكو سا كري ديبا بكل صراحه، خاصه في اوروبا. انا قراءه بسيطه جدا. نعطيك حاجه واحده اعلامي اكيد الاختيار هذا، لانه لوبينيون تتعرف من بين الجرائد اللي عندهم مصداقيه كبيره، كريديبل، وما عندوش جهه معينه. فهمت؟ هذا هو. انا نقدر نخاطب كرئيس الجمهوريه، نقدر نخاطب الخارج وبلي بارتيكوليرمون فرنسا عن طريق جريده او جرائد وطنيه، ولكن هو اختار. انا قراءتي وقراءة ربما للناس اللي تعرف تقرا ما بين السطور. il a choisi l'opinion tout d'abord pour s'adresser à Macron. انا نيه قبل قالوا قبل الا كان شفاو قال جو نيري با كانوسا.
قال لنا انا ما نروحش لكانوسا، والكل يعرف قصه كانوسا. اليوم من خلال لوبينيون كاين ان سول اي اونيك ميساج. لو ميساج هو مسيو ماكرون فوز ات ديباسي بار لي زيفينمون. وحنا نو ماكرون اون طونك بريزيدون رئيس الجمهوريه يقول له تجاوزتك الاحداث، انا الذي كرئيس جمهوريه راهنت عليك كثيرا، فاذا به انت اليوم تتجاوزك الاحداث الداخليه الفرنسيه، وحنا رانا مستعدين لكل الاحتمالات. لا سي مسعود اسمح لي نزيد نوضح لك على كل الجواب موجود في نص الحوار، لانه رئيس الجمهوريه في رد على احد الاسئله تاع لوبينيو يقول الان في فرنسا هذا النقاش ضد الجزائر اللي يقودوا اليمين المتطرف تحديدا تدعمه لا مش اليمين المتطرف، لا ما نبقاوش غير اليمين. هذا رئيس الجمهوريه اليمين واليمين المتطرف، نقولوا باش نكونوا واضحين، اليمين واليمين المتطرف هو تنافس للمصالح. بارك الله فيك. هو هذا كلام السيد رئيس الجمهوريه، يقول انه هذه الجهه في فرنسا التي تقود هذه الحرب ضد الجزائر من اليمين واليمين المتطرف، بارك الله فيك، من تدعمها او ما هي الابواق التي تحمل فيها الصوت؟ هي صحافه فينسون بولوري، يسميه بالاسم. دونك واضح علاش اختار لوبينيون. هذا يعني الجواب في نفس نرجع للاستاذ سي بوطبيق في الكلام ان هذا خلق كما تفضل مراد، خلق ردود فعل كثيره، ورئيس الجمهوريه ذكر وسمى شخصيات فرنسيه قال باللي مواقفها كانت معقوله من الجزائر. ذكر جون بيير شوفان، ذكر دومينيك دو فيلبا، كما ذكر المعادين للجزائر اللي هما مارين لو بان سيغولان رويال، يعني هذو كلهم يعني كانوا. اذا انا سؤالي هل يمكن انه هذا الحوار بهذه الحده وبهذا رد الفعل الجزائري القوي والجديد في اللغه السياسيه تجاه فرنسا يكون باب للحوار او باب لفتح الحوار؟ لانه فعلا نؤمن باللي ان عمق الشعب الفرنسي لا يمثل النظام الفرنسي الحالي، لان اذا كان تغير في السياسات الفرنسيه في فترات سابقه، اليوم يبين باللي ان السلطه الفرنسيه حاليا راهي راهنه تعلبيات او مشاكل داخليه، وبالتالي ترمي في اشياء خارج، وخاصه لما نتكلم عن الجزائر فهناك جوانب اخرى كبيره تربط الجزائر بفرنسا، فيه جانب تاريخي، فيه جانب اقليمي متعلق بالبحر المتوسط، وجانب استراتيجي. فمن المفروض تكون العلاقات اكثر متميزه ما بين فرنسا والجزائر، وهذا باعتبار طموحات تاع الشعبين. اما الرئيس عبد المجيد تبون لما يتكلم على علاقه الجزائر حتى بدول اخرى، حتى بامريكا مع رؤساء امريكا، ومكانه امريكا في العالم اليوم في الاحداث الدوليه، فكانت مبنيه على الاحترام ويعني على الوضوح، روسيا، الصين، دول عظمى، يعني دول عظمى، يعني حتى مع رؤساء سابقين في فرنسا لم نرى من هذا التهجم وهذا الكيل وهذا الغيظ وهذا يعني على ما اظن يقول لهم عودوا لرشدكم. هذا المصطلح يقولها لهم، عودوا لرشدكم. ربما رئيس الجمهورية قد أوضح ذلك من خلال قال رغم العلاقات الكبيرة مع روسيا، لكننا عندما يتعلق الأمر بفاغنر الجزائر كانت صريحة وقالت الأصدقاء الروس نحن نرفض ذلك، وهذا هي الصراحة الجزائر سيدة في قراراتها. سي عمراوي وقيل سي مسعود حمد.